تعالوا شوفوا يا جماعة، نوريكم ال AI وصل لحد وين. ال AI، الذكاء الاصطناعي. فانت كمتابع او كزول بتاع ال social media ما تصدق الفيديوهات البتعمرها. فانا بوريكم كذا فيديو، يعني فيديو بسيط كده عشان تعرف الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي وصل لوين، ال AI. شوف الفيديو، بعدين نجي نعلقه في الفيديوهات اللي احنا بنشوفوها. كويس، اعملوا حسابكم من ال AI. عين الفيديو. الآن بدأت المباراة ما بين شاخوف ومجعر، ضربات الترجيح الأخيرة. تعالوا. Kasongo ye mobali na nga Kasongo, mbona wewe songa libala oye Kasongo ye. Mobali na nga. انت شفت الفيديوهات ال AI اللي عملها؟ الفيديوهات دي طبعا ما فيديوهات صحيحة، يعني ده AI. فعملوا حسابكم من ال AI. الزول ما ينشر الصور بتاعه. انت لو عندك صور، عندك فيديوهات، مهم ما حتى تلفونك اللي انت شايله ما تخلي فيه صور عريانة، صور ما كويسة. فاحتفظ بالصور بتاعك بأمان قوي جدا جدا. فما تخلي الصور بتاعك تتنشر، واعمل اي حاجة عشان ال AI ما يحصل لك. ففي تلفونك، انا كلامي ماشي للجنوبيين فقط، في جنوبيين كتير ما عارفين انا ال AI ده شنو. فتلفونك انت اذا عندك الواتساب او الماسنجر، اول حاجة تشوف في زر يعني ظهر جديد، يعني زر ده من 2025 ظهر زر اخضر كده، تلقاه هناك كاتب AI. انت دوست عليه كده وكلمت معاه برد لك، لكن هو برد لك وقاعد يشيل منك معلومات. فانت ما تحاول تكون تدردش معاه ال AI نهائيا. الزر ده ياخده عيني له كويس. انت لو خشيت في الواتساب يوريك عين في الفيديو بتاعي في الواتساب في التلفون، يا ده ظاهر، ال AI ظاهر هناك. ده في الواتساب وظاهر، اي تلفون زول تلقاه ظاهر له نازل له ما بتقفل، بس انت ما تعمل معه دردشه. يا ده انت شايف الزر الاخضر ده. فانتوا اعمل حسابكم شديد. وفي الواتساب برضو موجود، في الماسنجر موجود، في الفيسبوك ذاته موجود. تحياتنا لكم، كونوا بألف خير، وإن شاء الله ال AI ما يخش بيوتكم، ال AI ما يخش بيوتكم. فيومين دي في فيديوهات بتطلع بال AI، عملوا حسابكم. السلام عليكم، كونوا بألف خير، تحياتنا لكم.